الفيديو اللي درنا الاول كي كانت من بعده صراحه، الناس واش تواصلوا معاك ولا لا؟ الفيديو اللي صورناه هنا الاول. حيت من مورا الفيديو، بحكم يعني الناس اللي كيتبعوك انت، من مورا الفيديو الناس شحال ما كانش يعرف كنبدا، فهمتي؟ ماشي غير عندي جا، الحمد لله يعني. كلشي استافد الحمد لله، فهمتي؟ انا براسي راه كنت نسمع تامده. بزاف نهار من برا. الله يحفظك، انا كنت نسمع تامده، ما نكتبش عليك. لا لا. وما كنتش نصحابها بهذا الجمال اللي فيها. الناس بزاف. وبالنسبة للاثمنه مناش باديه هنايا؟ بحال مثلا هذا ال moyen هذا نشوفوا بحال هذا. هذا على حسب العادة تنبيعو ب 80 درهم الدجاج. نشوف اشنو الدجاج. 80 درهم هذا. 80 درهم. هذا العبار هذا 80 درهم في اللحم. معزي ولا بقري؟ ولا بقري. هذا بشحال هذا؟ هذا تا هو 80 دجاج. 80 درهم هو فيه الدجاج. تقريبا هذا العام واش ما خدمتوش شوية بكري ولا؟ كان شوية ال retard، كان ال retard. وكان الناس هذا العام هذا ما واش. ورا العيد كي كانت القضية شوية هنايا. ورا العيد خدمنا واحد 3 ايام ولا 4 ايام، خصنا تقريبا كان هو العيد حتى هاد ال week-end. سخن الحال دابا، يعني دابا الناس دعقهم الصهد. يعني تقريبا دابا الانطلاقة بدات حتى الاخر ديال السعود. صبرتي الله، كل عام ودابا بالنسبة لتنبات. على حسب الجو. آه، على حسب الجو. وبالنسبة دابا اللي بغى يوصيك مثلا على شي بلاصة زوينه، وبالنسبة للطواجن وهذا، تيتواصلوا معاك الناس؟ هادو كنديرو دابا غير على حسب ال passage، يعني لان تيكون دايز مزروب، ولكن اللي وصى اللي بغى شي حاجة كنصاوبوا ليه، يعيط في التليفون نصاوبوا ليه هنا، يعيطوا. انا كاع ما تنعرفوش شكون هو كاع، كنصاوب ليه هادي هادي. وجد ليا. كنوجدوا ليه على الله تيجيو. يعني ولكن اللي عندك هنا كتبيع الدجاج مثلا اللي بغى يشوي؟ الدجاج طبعا ديال الادم، كفتة ديال الادم. هادو اللي كتبيع. كنبيع هاد الساعة. اللحم دابا غلا 2400 ريال، 2200. داكشي اللي كاين. ال congélateur ما خصهاش تخدم، خاص حاجة ما تباتش عندك، فهمتي؟ حتى حاجة ما تبات. لا، ما كتباتش، كتجيب القياس، خصك تعاود تعيط. وبالنسبة للبراد ديال اتاي بشحال كيتباع هنا مع المناطق؟ 10 درهم حتى 25 درهم. على حساب الكبر. انت قلنا شي نميره باش يتواصلوا معاك الناس اللي بغى شي يوصيك على شي طاجين ولا. 06 97 46 91 40. الصراحة بغيت نسولك هذا السؤال، ما عمري سولته لك، اي واحد تنسول. الفيديو اللي درنا الاول كي كانت من بعده صراحه، الناس واش تواصلوا معاك ولا لا؟ الفيديو اللي صورناه هنا الاول. حيت من مورا الفيديو، بحكم يعني الناس اللي كيتبعوك انت، من مورا الفيديو الناس شحال ما كانش يعرف كنبدا، فهمتي؟ ماشي غير عندي جا، الحمد لله يعني. كلشي استافد الحمد لله، فهمتي؟ انا براسي راه كنت نسمع تامده. بزاف نهار من برا. الله يحفظك، انا كنت نسمع تامده، ما نكتبش عليك. لا لا. وما كنتش نصحابها بهذا الجمال اللي فيها. الناس بزاف، ومن مورا داك سميتو هاد العام حسن سينما كان طور الناس ال passage راه كيدوزو كيفاش الناس كتسافر. يعني تبقى ديما خدام. هي بالنسبة للمردود راه ما غاديش يكون، واش تكون ديك سميتو، ولكن راه مع الوقت. بالنسبة للكافي غتبقى خدامه هنا؟ هي يعني غتكون النسبة قليله، فهمتي؟ ولكن راه كما قلنا راه الدوام هو اللي تيخلي بنادم، حيت دابا تيدوز بهم واحد مسدودة غدا مسدودة، راه تيولفوا عليها مسدوده، فهمتي؟ ولكن الا تيدوزو الناس كيلقاو بنادم سميتو راه. قد جاو شي وحدين هنا كانوا نيت بغاو يصوروا هنايا، من ماشي من هنا، ولكن جاو في ديك الفترة اللي تامده ما خداماش. هذا هو الاشكال. ما شافوا les vidéos. هذا هو المشكل دابا ديال تامده. خص تعرف دابا واحد القضيه، دابا حنا كنت دابا حنايا كنقطعوا واحد الشوط، دابا تنوصلوا لواحد ال niveau تنعاودوا نرجعوا zéro، فهمتي؟ حتى ال matériel كيموت. كتخدم دابا شهور كتجمعوا وتبغي تعاود كتعاود à zéro، لا بالنسبة لل matériel، لا بالنسبة لل client، لا بالنسبة لكلشي. ولكن الا استمرت ولا تكون ديك الفترة قليله، حتى ال matériel كيتجدد وكتعاود كتحافظ عليه، فهمتي؟ كتكمل على المسار ديالك. ونتمناو نشوفوكم تخدموا العام كامل ان شاء الله. ان شاء الله، نطلبوا الله. داكشي اللي كاين. ياك، مرحبا. شنو هذا؟ الدجاج. هذه باقا غير نص الطيبة الإخوان، مازال غادي تعاود الطيبة ديالو. هذا بالنسبة لهذا طيب.